السلام عليكم حبيبي. السلام عليكم. المهم نشوف الستة الصفر والستة الورا ده ارجع لك. انا بقول له انا قلت له يا عم ما تشوف طلع العصافير اللي مرحبين ولا انا عارف اروحوا ازاي. يا جماعه بس عشان الناس صفحه انا بتكلم ده بدأنا في صناعة الفريق. نعم. نعم ده مهم. ولما كنت تكسب لعبنا مشكلة كبيرة زي الأهلي والزمالك وكسبنا الأهلي هنا وكسبنا الزمالك في مصر. لكن النادي المصري حقق نتائج أقل أسامي من اللاعبين اللي على الساحة. أنا عايز أقول إن دايما يمكن طالما في حد بيحاول ان هو يشوف شغل حد يجتهد ده يبقى معنى كده ان انت في حد قال لك ان انت تشتغل وتجتهد. فانا متعود على الحاجات دي تمام. ولكن انا عندي سبب من مميزات نادي مصر بالذات مميزات نادي المركزي في سعيد الجمهور ليه عامل كبير جدا واساسي في نجاح المنظومه كلها. انت تعلق فريقا على الله ثم طبعا على الاداره الموجوده واللاعبين وثم حسام حسن الذي جاء بطموح كبير جدا واحد في المرحله ال 14 من الدوري. تفتكر طموحه يصل بالنادي المصري ازاي؟ الى المكانه اللي تليق بالفرق الموجوده ان شاء الله. طبعا سعيد ان احنا تاني رجعنا مع الجمهور المصري فتره جميله اللي احنا قضيناها سوا. كنا كجهاز او قبل كده كلاعبين كوننا علاقه جميله جدا مع بورسعيد وان شاء الله يبقى هم في ظهر الفريق وهم سند الفريق الفتره الجايه عشان كلنا عايزين نوصل لبعض الجماهير اللي كانت ليها غرض وكانت زعلانه ان مدى الحب والعلاقه اللي كانت كبيره جدا ولا زالت من جمهور بورسعيد لما في الفتره كنا موجودين مع النادي المصري. فطبعا احنا الناس يعني الناس دي غلطت طبعا فينا. طبعا كلكم كنتوا عارفين شايفين ماتش الزمالك ما حدش كان يقدر اكيد يتوقع ولا يستحمل ومع ذلك استحملنا لان احنا استقبلنا لان في هنا زي ما بنقول علاقه وعيش وملح موجوده في بورسعيد مع الجمهور ومع الناس الموجوده المحترمه. فعشان كده ما حبيناش الدنيا تتعمم يعني الناس الوحشه معروفه والناس الكويسه معروفه. انما انا مش عايز اتطرق الموضوع ده كتير لان انا شايف ان ما فيش اي حاجه ما حدش هيقدر يخش بيننا وبين جمهور بورسعيد لان احنا علاقتنا انا وحسام بجماهير مصر عامه كلها خصوصا خاصه جمهور المصري علاقه الحمد لله جميله جدا. انا شايف ان المواضيع دي ما انا مش محتاج ان احنا نتكلم فيها. احنا ارتبطنا ولازم برضه الناس افكرها انا توقفت 5 سنين عشان خاطر النادي المصري. احنا ناس كتير ناس حاربتنا كتير جوه الناس مسؤوله في مصر منظومه الكوره كنا بنحارب عشان خاطر بعض الانديه عشان خاطر كنا بندافع على جمهور على بورسعيد وعلى جمهور بورسعيد وعلى اللعيبه. فاحنا تعرضنا يعني نرجع بالذاكره بس ايوه يعني احنا تعبنا قد ايه عشان خاطر حبا في النادي المصري او حبا في المصري. اي حد بقى يخش يزايد ما اعتقدش ان يعني مش هيلاقي مكان يعني انت قلت حاجه واضحه مش انا اللي اقول فاهم. انا بقول لك انا توقفت 5 سنين عشان النادي المصري. طيب السؤال اللي هحكي لحضرتك عاشوا حياتهم في تحديات تحدي جديد وان شاء الله يبقى نجاح جديد. حضرتك هتكون المباراه بعد بكره انت شايف الوقت ولا برضه نفس الفكره يعني نجحت مع مصر ونجحت مع الزمالك ايه اللي هيتم دلوقتي؟ احنا بنعمله بنسعى وبنشتغل وبنجتهد. احنا حياتنا كده بنشتغل ونجتهد ونبقى واحد يكسبها على الله التوفيق بتاع ربنا. التوفيق طول ما انت بتجتهد اكيد في توفيق اكيد في نجاح باذن الله. يلا
الجمهور كله والله العظيم. بص الدقاق اول مره تحصل اول مره تحصل في التمرين يجي الجمهور ده كله. معلش احنا زعلانين منك بس يلا مفيش حاجه. احنا عايزين ناخد كبير وعيالك لا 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 عمر قدام انت بس ورا جماعه عشان نروح هناك الاول. ولو ما جبتهالكش هتشوف وبيهتم الاهلي. الحاج محمود لاعب اللي هو حكم. سيبه خالص خلاص يا كابتن. شيخنا عنده مجنون.